شو استفاد؟ الجلد والحليب واللحم. عافية بالابطال. زين، راح اسالكم سؤال، الجمل وين يعيش؟ بالصحراء. الجمل يعيش بالصحراء، بيش يتكاثر؟ بالولادة. بيش يتكاثر؟ بالولادة. عافية بالابطال. زين، هذا الارنوب، شايفين الارنوب؟ نعم ست. الارنوب بيش يتكاثر؟ بالولادة. بيش يتكاثر؟ بالولادة. زين، الارنوب شو يحب ياكل؟ جزر. عافية، ياكل الجزر. عافية بالابطال. زين، عندنا هذا السمكة، السمكة وين تعيش؟ بالماء. بيش تتكاثر؟ بالبيض. بالبيض. عافية بالابطال، صفقوا نفسكم، عافية يا حلوين. زين، هسه راح اسالكم سؤال. عندنا الانسان قلنا شنو؟ كائن حي ينتقل من مكان الى اخر. زين، من يعرف مراحل نمو الانسان يا بطل؟ عماد، شنو مراحله؟ اول مرحلة شنو؟ اول يجي شلونه؟ طفل. طفل. رضيع. رضيع. بعده بعدين شو يقوم؟